مؤتمر أبل القادم تم تحديد تاريخه، بنعطيكم كيف تقدر تحصل على تذكرة. أيضا نتكلم على خصائص جديدة في الواتساب، خصائص جديدة في بعض التطبيقات، وما ننسى الهوية الوطنية في جيلها الثالث. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف من استوديو التقنية. نبدأ أخبارنا بأول حاجة، ورفع قيمة شحن سيارتك الكهربائية. لو أنت عايش في الولايات المتحدة الأمريكية، عندك سيارة تسلا وتستخدم السوبر تشارج الستيشنات حقت الشحن حقات تسلا، الشحن السريع، رفعوا السعر في بعض الولايات، وكل ولاية حصلت على زيادة تختلف عن الولاية الثانية في رفع السعر. الحين بيجيكم سبب هذا الخبر، ولكن الفكرة أنه أنت لما كنت تشحن مثلا الكيلو واط ب 20 سنت، الحين هتشحن الكيلو واط ب 26 سنت لو تكلمنا على كاليفورنيا. أحد الأشياء القادمة مع السيارات الكهربائية هي أكيد قيمة شحننا لنفس السيارة. بعض الدول زي حاليا الإمارات العربية المتحدة ومدينة دبي حددوا أن الشحن يكون مجاني لسيارات تسلا لتحفيز الناس. أيضا في دول كثيرة حول العالم أخذوا نفس المبدأ، شحن مجاني أو قيمة رمزية للشحن الكهربائي لسيارتك الكهربائية. ولكن في بعض الأحداث تحصل زيادات في قيمة الشحن متى ما تم تبني السيارات بشكل كامل الكهربائية، طبعا نتكلم، وانتشرت بشكل أكبر. هل تتوقع أنه مثلا بعد 10 سنوات حتكون في زيادات غير منطقية لأسعار شحن سياراتك الكهربائية؟ شخصيا أنا أتوقع أنه نعم، هذا الشيء حيصير، لأنه فعليا في الولايات المتحدة الأمريكية قبل كم سنة كان إعفاء من الضرائب لبعض السيارات الكهربائية، وأيضا كان بعض الحوافز، التحفيزات أنك تحصل على سيارة كهربائية، زي ما قاعد يصير في بعض الدول العربية حاليا، وحيصير عندنا في المملكة يمكن قريبا. فالفكرة أنه نعم، مع السيارات الكهربائية في عندنا قيمة نظيفة لنفس السيارة بمسألة الويست ما الويست، ولكن أيضا في ربحية ما نغفل عنها. الأرباح من الأشياء اللي تسعى لها كل شركات العالم، فمهما جتك تقنية خرافية محفزة صديقة للبيئة رايقة، اعرف أنه حيجي الوقت وهذه التقنية حيكون سعرها أغلى من غيرها، لأن الناس صاحبة التقنية جاء وقت أنها تكسب فلوس. سيارات تلقائية القيادة من ألفابت. ألفابت هي الشركة الأم اللي صاحبة جوجل وأيضا صاحبة ويمو. ويمو هي الشركة اللي فيها سيارات تلقائية القيادة، وهذه الشركة قاعدين يسووا أبحاث، آخر شيء قدروا على ولاية يحصلوا على بيرميتس، رخص تمكنهم من تجربة قيادتهم أو سياراتهم تلقائية القيادة. اللي صار إنه بعض الناس لما كركاب يركبوا سيارات تلقائية القيادة، بعضهم متحمس ومستانس، ولكن أيضا لقوا ناس كثير قاعدوا يناموا مرتاح، تكي السيارة ينام، بياخذ راحة باله. إذا أنت في سيارة تلقائية القيادة ونمت، بالنسبة لي بغض النظر عن كامل الخبر أنت مرتاح، مستحيل حتكون متنشن وخايف من السيارة تلقائية القيادة وتنام. فهذا يعني أنه يمكن مستقبلا شوارعنا كلها سيارات تلقائية القيادة. تخيلوا بعد 20 سنة سيارات تلقائية القيادة وأنت قاعد تنام، فنايم كويس. إذا دوامك بعيد عن البيت، إذا أنت الدوام حقك مكان عملك بعيد جدا عن البيت ساعة، الله يسعدك، أنت بتاخذ لك أحلى ساعة نوم في السيارة. تحت المراجعة في تيك بيلز نظارة HP للواقع الممزوج، ويندوز ميكست رياليتي. الفكرة منها الواقع حينمزج مع بعض الأشياء اللي تشوفها على النظارة ويكون تجربة مميزة. الهوية الوطنية في المملكة العربية السعودية تحصل على جيلها الثالث. الجيل الثالث في أكثر من خاصية وتقنية مدمجة في نفس الهوية الوطنية. فخلونا أول شيء شوفوها على الشاشة الحين. عندكم من المزايا اللي موجودة فيها، عندكم الباركود الموحد موجود، عندكم ترميز البيانات MRZ اللي موجود، هذا على أساس أنه الجوازات والحدود والأشياء دي كلها على طول موجود. عندكم شريحة مدمجة ذكية، الشريحة هذه لا تلامسية، والمفروض أيضا يكون فيها مجموعة معلومات كثيرة، سجل الأسرة، رخصة السياقة، جواز السفر، التوقيع الإلكتروني، السمات الحيوية، البصمة ما البصمة، الأشياء هذه كلها. وأيضا فيها إمكانيات أخرى كثيرة، حتى الصورة حتكون مفروض أنها نوعها وتطبيقها يكون رايق على نفس الهوية. وفي ميزتين برضو لازم نذكرهم عن الهوية الوطنية وإصدارها الجديد. إذا أنت مقيم خارج المملكة العربية السعودية، سعودي ومقيم خارج المملكة العربية السعودية، أو قاعد تشتغل برا أو عندك علاج، في طريقة تقدر تجدد الهوية وانت برا. فهذه برضو بنعطيكم معلومات عنها، هذه البوستر اللي نزلته نفس الأحوال الوطنية. وأيضا نتكلم على عندنا الهوية الوطنية المتنقلة، هذه الله يجزاهم خير كانت بادرة قبل سنة سنتين وتطورت بشكل جدا كبير. كبار في السن، الناس تعبانين، يقدروا ياخذوا شنطة خاصة نفس الأحوال المدنية، يروحوا لعنده يطلعوا له الهوية الوطنية وهو في مكانه.
معلومات تؤكد أن ماديسون سكوير جاردن أحد أكبر محطات المترو اللي موجودة في الولايات المتحدة الأمريكية ومدينة نيويورك تحديدا. كان قاعد يصير فيها لآخر سنتين تعرف على الوجيه من ناحية تقنيات خاصة. خلينا نوضح الموضوع. في كثير من الدول في كاميرات توضع في الأماكن العامة لمسألة الأمن والأمان. هذه الدول أيضا استثمرت كثيرا في تقنية التعرف على الوجه، بحيث أنه أنت لما تمشي طبيعي ولا قاعد تطالع على الكاميرا تلقائيا الكاميرا حتقدر تتعرف على وجهك، تاخذ الالجوريثمز الأساسية اللي موجودة عندك تقارنها بمجموعة ضخمة من الوجيه اللي موجودة في قاعدة البيانات. فهي فعليا ما قاعدة تاخذ صورتك وتشوف صورة الوجيه هذه، لا هي قاعدة تاخذ الالجوريثمز اللي موجودة في وجهك، نقاط محددة وأبعاد محددة تقدر تضبطها من نفس الكاميرا وتقارن هذه النقاط والأبعاد وأرقامها مع ناس كثير موجودة في قاعدة البيانات، وتعطي نتائج محتملة إنه هذا الشخص يمكن يكون أحد هذول الأشخاص اللي موجودة في قاعدة البيانات، أو يمكن تقول هذا هو إذا الصورة مرة خرافية. هذه التقنية أصلا مستخدمة في الصين في بعض المدن وليس كلها. الصين مستخدمة في بعض الدول، وفي فيديوهات انتشرت تبين لك أنه خلال بعض الأحيان 5 دقائق يقدروا يعرفوا الشخص ويجيبوه ويمسكوه ويعلموا الأمن عنه إذا كان مطلوب. فالتقنية هذه توضح أنها قاعدة تستخدم في ماديسون سكوير جاردن، هذيك المحطة اللي في الولايات المتحدة الأمريكية، وهي تقنية تستخدم في كثير من الأماكن الحساسة. هذه التقنية بتنتشر بشكل جدا كبير، فتوقع أنه بعد 10 سنوات في أي مكان حول العالم أنت حتلاقي نفسك وجهك متعرف عليك في كل وقت. وأيضا بعض الباحثين يؤكدوا أنه في بعض المطارات مستقبلا التعرف على الوجه هي السبيل الأمثل لدخولك للدولة بدون ختم جواز. ما ختم جواز، أنت وصلت تعرفوا على وجهك قبل ما تركب الطيارة، تعرفوا على وجهك بعد ما نزلت من الطيارة، عرفوا مين، حطوا لك أنك سجلت دخول وانتهينا. ننتظر ونشوف. تحت التجربة في تكبل سماعة انفوكا من هارمون كاردان بدمج مساعد كورتانا المخصص من مايكروسوفت. فيبغانا نشوف هل بالفعل المساند الشخصي حق مايكروسوفت ممتاز رايق ولا لا. ستيفن هوكينز توفى عن عمره 76 سنة. للتوضيح، ستيفن هوكينز كان عالم فيزياء بالإضافة إلى كان يبحث في كثير من الأشياء في علم الفلك والكون، وأيضا من كثير من الأبحاث اللي سواها كانت عن الثقوب السوداء. فعنده أبحاث وأشياء جدا كثيرة. في شبابه كان طبيعي يمشي كل شيء، بدأ يصيبه المرض على بداية شبابه، بعدين جاء له المرض الأخير اللي أفقده التحكم في عضلاته، فصار ستيفن هوكينز على الكرسي. وهذا الشكل اللي دائما نوعا ما شفناه فيه، كون انه زمان ما كان في اعلام. يعني الحين قاعدين نتكلم على خبر وفاته، ولكن ما تكلمنا عن خبر وفاة علماء مهمين مسلمين، لانه ما كان وقتها موجود سوشيال ميديا. السوشيال ميديا تمكننا من ذكر الاخبار بشكل اسرع، فارق النظر. اوكي، بحث جدا رايق سوته احد الجهات البحثيه في احد الجامعات في الولايات المتحده الامريكيه. لما نتكلم على خلوا مجموعه من الحلاقين، محلات الحلاقه، حلاقه الشعر، خلوا مجموعه من هذه المحلات تصير ترعى وتهتم بنسبة الضغط عند الناس اللي يجوا يحلقوا. اوكي، الموضوع أخذ سنتين. اشترك فيه مجموعة من الحلاقين، أعطوهم دورات على أساس إنه كيف يأخذوا ضغط وما ضغط، وأيضا وش النصائح والأشياء الكويسة اللي تعطيها للناس اللي عندهم مرض ضغط، بحيث إنه يجي واحد يحلق الحلاق يقول له ها وش رأيك، ودك أخذ لك ضغطك، يأخذ له ضغطه. نفس الحلاق يأخذ له ضغطه مدري إيش، يقول له ترى وضعك كذا ومدري إيش، يبغى لك تنتم. أيضا يقدر يحاولوا على صيدلي مختص يكون موجود، والصيدلي هذا يصير يضبط له مسألة أدويته، لأنه دائما أدوية الضغط يبغى لها تعديل من شهر لشهر أو كل 6 أشهر بشكل أفضل. فالطريقة هذه جابت نتيجة جدا رايقة، فصار إنه الوضع الصحي على مسألة الضغط أفضل خلال سنتين لكثير من الناس اللي كانوا يجوا لهذه المحلات حقت حلاقة الشعر. فرأيك في الوطن العربي لو صارت بعض المحلات وبعض المهن تحديدا يساندوا ويدعموا المجتمع في أشياء صحية على أساس أن صحة المجتمع تكون صح. فأنا عن نفسي من قادر أفكر بشيء كامل للموضوع. يعني قالوا حلاقين يشوفوا ضغط الدم، انتوا الحين في الوصف اعطونا بالضبط وش الشيء اللي تتوقعوا في بالكم يمكن يضبط. خلينا نحاول نسعى، يمكن تضبط معانا هنا ولا في احد الدول العربيه ونطبق هذا الشيء. في انتظار اقتراحاتكم الخرافيه. الاستفتاء حق الحلقه الماضيه لما تكلمنا وسالنا هل انتم تجدوا انه موضوع قياده المراه في المملكه العربيه السعوديه حتقلل او حتزيد من دخل اصحاب الاوبر وكريم، 62% منكم قال انها ستقلل، سيقل دخلهم 62%، شيء كويس. الاستفتاء الثاني، إيلون ماسك هل تراه عبقري جدا وناجح أم أفكار جميلة تنفيذ سيء؟ 51% فقط قالوا عبقري جدا وناجح، و36% قالوا ما راح أحكم الآن. أوكي، ننتظر ونشوف.
الترجمة اللي هي الكابشنز متوفرة الحين على فيديوهات أخبار تك بيلز، تقدر تفعلها لو حبيت على جوالك أو على المتصفح. نتمنى أن صوتنا يوصل لفئة أكبر من الناس والناس تستفيد من أخبارنا. مؤتمر الهواوي حيكون في 27 مارس، بنكون معاكم إن شاء الله في باريس، وإعلان جوالاتهم الجديدة من فئة البي 20 بي 20 برو، أيضا البي 20 لايت. كانت هناك بعض التسريبات وضحت لنا الأشكال والجوالات تكون فيها إمكانيات عالية. البي 20 والبي 20 لايت، أو خلينا نركز على البرو هو حيكون افضل هذه الجوالات، حيكون فيه امكانيات ممتده من نفس شركه هواوي. الواجهه الاماميه لنفس الجوال تعطينا ايحاء نفس القذله هذه الزائده اللي موجوده زي الايفون اكس، ولكن ننتظر ونشوف. كون شاشتهم اولد وفي بعض الاشياء الاضافيه يمكن تجي فيها هواوي في الجوال، فننتظر ونشوف. خلونا نشوف المؤتمر هذا كيف حيكون، وموجود على سناب باذن واحد احد. جوال ال جي جي 7 نهايه الشهر متوقع الاعلان عنه، والاعلان الى الحين ما في اي تاكيد. طبعا في بعض التسريبات وضحت لنا الواجهه الاماميه حتعتمد، يبغى لي اسوي اسم رسمي، يا يعتمد على المستطيل الامثل، ابى اخليها المستطيل الامثل اللي هي زي الاس 9 الجي هواوي اللي كان بي 10، هذا المستطيل الامثل اللي هو مستطيل مثالي كواجهه جوال. والشيء الثاني مستطيل المأكول ولا ما ادري ايش اسميه. جالكسي اس 9 لما حصل على تير داون من احد المواقع، تفكيك واقعي لنفس الجوال، توضح انه في خصائص وامكانيات ميكانيكيه زي الخصائص اللي موجوده في كاميرات الدي اس ال ار، وتعطي قدره جدا رائعه في التصوير. الى الحين الاختبارات والصور اللي في نيويورك، انا اعطيكم بعض الصور على الشاشه، شيء رايق لما تشوف الصور، الشيء اللي زي كذا. هذه كلها كانت بالاس 9 والاس 9 بلس، او هذه بالاس 9 بلس واقعيا. وايضا نتكلم على مراجعه جدا خرافيه جايه تعطيك اسباب تقدر تخليك تشتري او ما تشتري الاس 9 والاس 9 بلس. شو اقولها في انتظارها. اخر خبر لما نتكلم على مؤتمر WWDC للمطورين. هذا المؤتمر كل سنه يعلن، يكون في نصف السنه، شهر 5 6 7 السنه شهر 6 من تاريخ 4/6 الى 8/6، فهو اكثر من يوم. المؤتمر الاساسي بعدين ورش العمل والجلسات والاشياء دي كلها. ليش نقول مؤتمر المطورين؟ لانه يعتمد على البرامج والبرمجيات، ويعتمد على منصات التطوير اللي موجوده في شركه ابل. فيتكلموا على النظام التشغيلي للايفون، يتكلموا على النظام التشغيلي لنفس الكمبيوترات الماك او اس، يتكلموا على الانظمه التشغيليه للساعات، للتلفزيون حقهم الابل تي في، والمنصات الكثيره هذه اللي موجوده عند ابل. ايضا في هذا المؤتمر احيانا يعلن تابلت او يعلن جوال ثانوي زي مره ما صار بالاس اي. فالاس اي اذا تم اعلانه حيكون اس اي 2، حيكون فيه خصائص. هذا المؤتمر في العاده يكون فيه عندك اكثر من طريقه للحضور. شخصيا حضرته مرتين، يجيني دعوه رسميه من ابل واروح احضر مرتين ولا مره ما ادري، المهم اصير رسميا اروح لنفس هذا المؤتمر. يختلف عن المؤتمر الاساسي اللي برضه رحت اللي هو يعلن فيه الايفون وما الايفون نهايه السنه. فنرجع، انت دحين يا يجيك دعوه منهم تكون محمول مكفول، او انه انت تشتري تذكره من نفس موقعهم. فبحط لكم الرابط اللي يقدر يمكنك من شراء تذكره، هي ب $1599 شيء زي كذا. وبعدين يقدر يختاروا ناس من اللي اشتروا تذاكر انه يتمموا عمليه الشراء معاهم ويختاروهم للحضور بناء على المعلومات والاشياء اللي تعطيهم اياها. مو اي شخص بس يقدر يروح يشتري تذكره ويحضر، لا، لازم يكون متعلق في المجال، له علاقه في المجال، حيشوفوا المعلومات اللي حطها. وايضا في طرق المطورين نفسهم اللي عنده افضل التطبيقات في العاده يجيهم دعوات رسميه من ابل انه تعالوا حياكم عندنا انتم من المطورين الرايقين، او المطورين اللي فيهم بوتنشل، او انفلونسرز مؤثرين يحضروا للمؤتمر. فالطريقه اللي موجوده عندك انك تقدر تشتري تذكره، وباذن الله تصير من نصيبك واختيارك انه يختاروك، انه نعم يتمم عمليه البيع معك وبعدين تصير تحضر. مو انك تشتري وبعدين ما تحضر، لا، تشتري بعدين تتم العمليه وكل شيء على اساس انك تصير تحضر المؤتمر باذن واحد احد. يعني مو انك تشتري تذكره وما تحضر، لا، الموضوع غير. ولكن انت ساعتها يبغى لك تتكفل في الطيران والاشياء هذه كلها. مؤتمر المطورين متشوقين لاعلانات واخبار جدا كثيره عنه. ولكن السؤال المهم حاليا، المؤتمر الماضي حق الايفون سويت لكم تغطيه مباشره باللغه العربيه، مسوين الحدث من الاستوديو هنا في الرياض، كان شيء خرافي. تبغون نفس الشيء نسويه مع نفس مؤتمر المطورين باللغه العربيه، تعليق مباشر انا واحمد ونشتغل لكم في الاستوديو على نفس السالفه دي ولا لا؟ اذا هذا الموضوع يهمكم اعطونا لايك، واذا ما يهمكم اعطوني على التعليقات كيف تبغون نطوروه او كيف تبغون نسوي شيء ثاني فيه. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.